حياتك محلولة ملي، مثل ما حلينا كتير قصص قبلها محلولة. هيثم، خلي واحد من زلم أبو هادي يشيل عني جريمة قتل فيصل وياخد مني بوزنه تعب، بوزنه تعب. اعتبرها انتهيت معلم، انتهيت بأرضها. ومشان محاكمة مهية عزلنا القاضي عز وراح نعين قاضي متعاون معنا ويثبت حكم الإعدام. وبس تطلع من المحنة أنا واثق إنه راح تلاقي أبوها ليمنى عامل فيها جريمة شرف، وهيك بيموت آخر دليل ممكن يمس بسمعتك. هيثم، بأمرك أنا معلم. بعد ألف اختبار واختبار صارت ثقتي فيك أكثر من ولادي. خدامك يا معلم. بدي كلفك بشيء كبير كتير.